اسمع فيك. تفضل. ميكرو مفتوح. الميكرو قدامك مفتوح، اما قرب روحك للميكرو. بسم الله الرحمن الرحيم. سيد رئيس الحكومة، نرحب بكم وبطاقمكم الجديد. أنا من الذين يقرؤون نوايا الناس على وجوههم، والذين يؤمنون بأن سماهم على وجوههم. ولكن سيدي رئيس الحكومة، الطيبة في السياسة غير كافية. سيد رئيس الحكومة، القضية اليوم هناك رأي عام يجب أن يؤخذ بعين الاعتبار. الرأي العام مشكل من المجتمع المدني، ومشكل من الأحزاب السياسية ومن الإعلام، وهناك دور لنا نحن في هذا المجلس. لقد صرخنا في الكثير من المرات أن هناك فقراء، وهناك مهمشين، وهناك يتامى، وهناك معناها أبناء شعب يصرخون من وزراء يتولون وزارات استراتيجية مهمة. ولو فتحت نوافذ مكتبك في القصبة لاستمعت إلى هذه الصيحات التي تمتد من القصبة حتى باب سعدون. هناك وزارات فيها فشل كبير جدا على مستوى التسيير في قطاعات حيوية تتعلق بحياة شعب. لو فتحت اليوم في باب بنات أو بالأمس لرأيت صيحات الشعب تجاه السياسات معناها الارتجالية، وتجاه عدم وجود التخطيط، واتجاه الاستهتار بهذه الوزارات الاستراتيجية. ولكنك سيدي رئيس الحكومة لم تضع مثل هؤلاء الوزراء لا ندري لماذا ضمن قائمات التغيير أو التحوير الوزاري، رغم أن ذلك كان مطلب معناها شعبي، وكان مطلب على مستوى المجتمع المدني. هناك وزارات نالتهم فضائح، ولكنك لم تغير شيء في هذه الوزارات. سيدي رئيس الحكومة، سيسائلك كما نسألك نحن اليوم، سيسائلك التاريخ وسيسألك الله على مسؤوليتك تجاه هذه الوزارات التي فيها فشل ذريع واستهتار بمستقبل شعب، ولكن لم يقع فيها أي تغيير. سيدي رئيس الحكومة، لقد أدخلتم تونس في سياسة المحاور من خلال الانخراط في محور معناها حليف من خارج حلف الناتو للولايات المتحدة الأمريكية، دون أن ترجعوا للشعب، ودون أن تجروا استفتاء، ودون أن تعودوا إلى هذا المجلس الذي له السيادة والتمثيلية الشعبية. ولقد أدخلتم تونس في محور ثاني، هو محور معناها المملكة العربية السعودية، ما يسمى بالمحور السني لمكافحة الإرهاب، وهذا كذلك دون الرجوع إلى الشعب وإلى مؤسساته واستفتائه في هذه المسائل، وخرجتم عن سياق تاريخي كانت دائما تونس موجودة فيه. سيدي رئيس الحكومة، سيسائلكم التاريخ عن تعيينكم لوزير خارجية. هذا الوزير أنا لا أدينه في شخصه، ولكني أقول قس بالمثل. لو كان في دولة إسرائيل الصهيونية شخص اشتغل مع ألمانيا النازية، أو اشتغل في حكومة فيشي الفرنسية، هل سيسمح له أن يكون في دولة إسرائيل أو في أي حكومة من الحكومات الأخرى؟ هات نأخذ المقياس نقلبوه. نحن عندما نتحدث عن هذه المسألة نقول أنه لما كان المجلس الوطني التأسيسي يناقش قضية التطبيع، أفرجت دولة إسرائيل على بيانات ووثائق تاريخية تتعلق باغتيالها وتبنيها لاغتيال أبو جهاد في تونس. ولما كان يناقش هنا في هذا المجلس قضية وزيرة السياحة، وهي الآن نرى النتيجة، وقد سجل التاريخ وصمة عار على المجلس الوطني التأسيسي، ولا نريد أن يسجلها على هذا المجلس. وأنا أستحلفكم باسم الوطنية وباسم العروبة وباسم الإسلام وباسم كل القيم الإنسانية أن لا تقبل بوزير خارجية اشتغل مع دولة الكيان الغاصب. هذا ليس معناها في شخصه، ولكن في المهمة التي تولاها، لأن فيها إهانة لتونس، وهناك اعتداء لتونس، وهناك تنكر للقيم الإنسانية. هؤلاء الأطفال الذين يقتلون يوميا في فلسطين Thank you.